خديجة، العيد راح يخلص ومازلتي ما عيطيش لعمتك. شديتو عيطي لها. والله ما نهدر معاها، تعرفيني بلي نكرهها هي وبناتها. غير روحي، صح ما نهدرش. او يصوني هاكي. غير انا المحقوره في ذي الدار. صاي دوك نهدر معاها، ان شاء الله ما ترفدش عليا. دوك تشوفي، ان شاء الله ما ترفدش يا ربي، وما ترفدش يا ربي، وما ترفدش يا ربي. الو، خير عمتي، كي راكي؟ لاباس؟ الحمد لله. لاني نبكي من الفرحه، توحشتك توحشتك عمتي. شوفي، دايما نقول لماما: يا ماما خليني نروح عند عمتي خيرة، تقول لي والله ما تروحيها. نقولها صح فليكسي لي خليني نعيط لعمتي خيرة، توحشتها، راهي هاك تضرب في قلبي. تقول لي والله ما تعيطي لها، اللي يبغيك يعيط لك. ايه توحشتك عمتي، كاع ما كيش تجي عندنا. توحشتك توحشتك وتوحشت البنات، راهم ملاح والله، راكم في قلبي هاك تضربوا والله. ارواحي جيبي جيبي البنات وارواحي الغدوه نستناكم. ايه قلت لك والله توحشت نحوس معاكم، توحشت نسهر معاك عمتي، تعرفيني نبغيك.